وروى الطبراني بإسناد جيد عن أبي الدرداء: من ذكر امرأ بشيء ليس فيه، من ذكر امرأ بشيء ليس فيه ليعيبه به حبسه الله في نار جهنم، حبسه الله في نار جهنم حتى يأتي بنفاذ ما قال فيه. تخيل الخصيم لك والقاضي لك، إن قلت في أحد من الناس شيء، لئن فررت من محاكم الدنيا، لئن لم يشتكي عليك فلان، لئن لم يعلم هو عنك، لئن قلت فيه، لئن لوثت سمعته، لئن آذيته في سيرته، فخصمك الله، خصمك الله. اسمع هذا الحديث الذي صححه الألباني عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال في مؤمن ما ليس فيه، من قال في مؤمن ما ليس فيه حبس في ردغة الخبال حتى يأتي بالمخرج مما قال، حتى يثبت. قلت في فلان أثبت، اتهمت فلان أثبت، رميت فلان أثبت، تسببت في سجن فلان، فصل فلان، طلق فلان، منع فلان من الزواج بسبب ما قلت، بسبب ما قلت. قف بين يدي الله وأجب على هذا.